صباح النور البنات، كدايرين؟ هانين بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي فيها اللون ديال الشعر. الا بغيتو واحد اللون اللي هو marron زوين، فن غزال، كيجي زوين، وحتى بالنسبة للشعر كيقاد الزغبه ديال الشعر. هنا غادي نحتاجو في هذه الوصفة لهاد المكونات. عندنا غير القهوة سريعة الذوبان كيف ما كانت عندكم، عندنا الكاكاو غبرة كي كتشوفوا، يكون نوع من الاحسن، نوعية جيده، عندنا الخل لتثبيت اللون، واحد زلافه وفرشيطه. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. وراهون راه حتى كيصايب حتى الزغبه وكيعطي واحد اللمعان للشعر ديالنا. كنتمنىكم انكم تشاهدوا هذا الفيديو وطبقوا هذه الوصفة على الشعر ديالكم، وانا اكيدة ما غاديش تندموا. تسناوني في ال part 2.